سنبدأ هذه الحصة بحول الله تصحيح الامتحان الوطني 2017 الدورة العادية والمتعلق بالأعداد العقدية. نعتبر الأعداد العقدية A و B بحيث A تساوي جذر مربع 3 زائد I، B تساوي جذر مربع 3 ناقص 1 زائد جذر مربع 3 زائد 1 في I. السؤال الأول ألف تحقق أن B تساوي 1 زائد I في A. يكفي أن نبدأ من الطرف الثاني وغادي ننشر، يعني 1 زائد I في A تساوي 1 زائد I عامل القيمة ديال A هي جذر مربع 3 زائد I، وغادي ننشر 1 جذر مربع 3 هي جذر مربع 3، 1 في I هي زائد I جذر 3 إذا زائد I جذر مربع 3 زائد I في I هي I أس 2 هي ماذا؟ هي ناقص 1. ثم سأكتب هذه الأعداد على الشكل جبري، يعني تساوي جذر مربع 3 ناقص 1 زائد I عامل ماذا؟ عامل جذر مربع 3 زائد 1. هذه هي القيمة ديال اش؟ القيمة ديال B، ومنه تساوي أن 1 زائد I في A هي ومنه أن B تساوي 1 زائد I في A. السؤال باء يستنتج أن معيار العدد B يساوي 2 جذر مربع 2 وأن الارجيومون ديال B يساوي 5 في على 12 بترديد 2 B. سأبدأ بالسؤال الأول. حسب السؤال السابق لدينا ماذا؟ لدينا B تساوي 1 زائد I في A تساوي ماذا؟ 1 زائد I عامل القيمة ديال A هي ماذا؟ هي جذر مربع 3 زائد I تساوي عدد من العقديين، يعني أن المعيار كيساوي المعيار والعمدة كيساوي العمدة. ننظر المعيار أولا. المعيار ديال العدد B يساوي المعيار ديال 1 زائد I في جذر مربع 3 زائد I يساوي المعيار ديال 1 زائد I في المعيار جذر مربع 3 زائد I. الطريقة باش كنحسبوا المعيار بصفة عامة، إذا كان عندك واحد العدد رقمي Z فإن المعيار ديال Z يساوي جذر مربع الجزء الحقيقي الكل أس 2 زائد الجزء التخيلي الكل أس 2. بنفس الطريقة هذا غادي نحسب المعيار ديال العدد B. المعيار ديال العدد B يساوي الجزء الحقيقي 1 الجزء التخيلي 1. إذا جذر مربع 1 أس 2 زائد 1 أس 2 في جذر مربع بنفس الطريقة جذر مربع 3 أس 2 زائد 1 أس 2. جذر مربع 3 أس 2 هي 3 زائد 1 هي 4. جذر مربع 4 هي 2. هنا 1 زائد 1 هي 2. يعني ماذا؟ يعني أن المعيار ديال العدد B يساوي 2 جذر مربع 2. تتمة السؤال ده نبين أن الارجيومون ديال B يوافق 5 في على 12 بترديد 2 B. دائما كنبداو بالسؤال الأول. لدينا B تساوي ماذا؟ تساوي 1 زائد I في A. تساوي هذه العقدية قلنا أن المعيار كيساوي المعيار والعمدة كيساوي العمدة، يعني ماذا؟ يعني أن عمدة إذن argument ديال B يوافق ماذا؟ يوافق الارجيومون ديال 1 زائد I في A بترديد 2 B.
بالنسبه للقواعد ديال المعيار الجداء شنو كيولي؟ الجداء راه كيولي مجموع، يعني ان الارغيومون ديال بي يوافق ماذا؟ الارغيومون ديال واحد زائد اي زائد الارغيومون ديال ا بترديد اثنين بي. باش نحدد الارغيومون ديال واحد زائد اي والارغيومون ديال ا خصني نكتب اولا العدد واحد زائد اي والعدد ا على الشكل المثلثي، يعني الشكل المثلثي على واحد زائد اي، واحد زائد اي تساوي دائما باش نحدد الشكل المثلثي اول حاجه كنعمل باش بالمعيار. المعيار ديال واحد زائد اي هو جذر مربع اثنان، اذا جذر مربع اثنان عامل واحد على جذر مربع اثنان زائد اي واحد على جذر مربع اثنان. نضرب جذر مربع اثنان بإزاء جذر مربع من المقام تساوي جذر مربع اثنان عامل السؤال دابا شكون هي الزاويه اللي الكوسينوس ديال جذر مربع اثنان على اثنان والسينوس جذر مربع اثنان على اثنان هي بي على 4 تساوي ماذا؟ جذر مربع اثنان عامل كوسينوس بي على 4 زائد اي سينوس بي على 4 يعني تساوي الشكل المثلثي ديال هذا جذر مربع اثنان بي على 4. اش كيعني هذا الشيء هذا؟ كيعني ان الارغيومون ديال واحد زائد اي يوافق بي على 4 بترديد 2 بي. بنفس الطريقه الان سنحدد الشكل المثلثي للعدد أ بنفس الطريقة. أ تساوي جذر مربع 3 زائد إي تساوي غنعمل بالمعيار. شكون هو المعيار لقينا؟ المعيار هو 2 عامل جذر مربع 3 على 2 زائد 1 على 2. السؤال دابا شكون هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها جذر مربع 3 على 2 والسينوس 1 على 2 هي الزاويه بي على 6 تساوي ماذا؟ 2 عامل كوسينوس بي على 6 زائد اي سينوس بي على 6 إذا تساوي 2 نقطة صغيرة على 6. غنرجعو دابا للمعيار، يعني ماذا؟ أنا المعيار أنا الارغيومون أنا العمدة ديال أ الارغيومون ديال أ يساوي يوافق بي على 6 بترديد 2 بي. غادي نرجعو لهذا السؤال هذا، يعني ماذا؟ يعني أن الارغيومون ديال بي يوافق شحال لقينا في الارغيومون ديال واحد زائد اي؟ لقينا بي على 4 زائد بي على 6 بترديد 2 بي غنوحد دابا المقام، يعني الارغيومون ديال بي يوافق المقام الموحد ب 4 و 6 هو 12. هنا نضرب في 3 يعني 3 بي زائد نضرب 2 يعني 2 بي بترديد 2 بي. وبالتالي ماذا؟ وبالتالي الارغيومون ديال بي يوافق 5 بي على 12 بترديد 2.
سؤال جيم يستنتج في المسافة أن كوسينوس 5 بي على 12 تساوي جذر مربع 6 ناقص جذر مربع 2 على 4. قبل أن نجيب على هذا السؤال خصكم تعرفوا جوج القواعد. إذا كان عندي عدد عقدي زاد المعيار ديالو ثم هذا العملة، راه كوسينوس ديال تيتا كيساوي الجزء الحقيقي على المعيار، وأن السينوس ديال تيتا شنو كيساوي؟ كيساوي الجزء التخيلي على المعيار. يعني شنو غادي نحتاج هنا؟ أولا شنو عندي؟ في الأسئلة السابقة لدينا أن المعيار ديال بي يساوي 2 جذر مربع 2، ولقينا أن الارغيمون ديال بي يوافق ماذا؟ 5 بي على 12 بطريقة 2 بي. حنا شنو محتاجين؟ محتاجين الكوسينوس. يعني ماذا؟ يعني أن كوسينوس عقلوا عليها 5 بي على 12 بطبيعة القاعدة شنو غتعطيني؟ غتعطيني الجزء الحقيقي ديال بي على المعيار ديال بي. يعني كوسينوس 5 بي على 12 يساوي الجزء الحقيقي ديال بي. غنرجعو لبي. فين هو الجزء الحقيقي؟ هو جذر مربع 3 ناقص 1. المربع 3 ناقص 1 على المعيار ديال بي هو 2 جذر مربع 2. بالمقارنة مع النتيجة اللي مطلوبة عندي هنا 4، يعني سأزيد جذر مربع من المقام. باش نحيد جذر مربع من المقام يكفي نضرب في جذر مربع 2 هنا، نضرب في جذر مربع 2 تساوي جذر مربع 2 عامل جذر مربع 3 ناقص 1 على 2 في جذر مربع 2 في 2 جذر مربع 2. ونحسب، وبالتالي الارغيمون كوسينوس 5 بي على 12 تساوي جذر مربع 3 جذر مربع 6 جذر مربع ناقص 1 هي ناقص جذر مربع 2 على جذر مربع 2 جذر مربع 2 هي 2. إذا في 2 هي 4. يعني أن كوسينوس 5 بي على 12 تساوي جذر مربع 6 ناقص جذر مربع 2 على 4. السؤال الموالي: المستوى العقدي منسوب إلى معلم متعامل ومنظام مباشر أو يو في. نعتبر النقط A ذات اللاحق A، B ذات اللاحق B، و C ذات اللاحق C، بحيث أن A تساوي جذر مربع 3 زائد I، B تساوي جذر مربع 3 ناقص 1 زائد جذر مربع زائد 1 في I، ثم C تساوي ناقص 1 زائد I جذر مربع 3. السؤال الأول ألف: تحقق أن C تساوي I في A. هذا راه سؤال بسيط، يكفي غير نكتب I في A وغادي ننشر I في A يساوي I عامل نعوض A هي جذر مربع 3 زائد I جذر مربع 3 I في هي يسيدن هي ماذا؟ هي ناقص 1. يعني نتيجة ماذا؟ ناقص 1 زائد I جذر مربع 3 فكتساوي ماذا؟ كتساوي سي. ومنه فإن السي راه كتساوي إي في أ. في نفس السؤال دائما استنتج أن المسافة O1 تساوي المسافة OC. عندما نتحدث في الأعداد العقدية عن المسافة راه كنهضروا على المعيار، وهذا غير استنتاج. يعني غادي نستنتجو من السؤال اللي قبل. السؤال اللي قبل شنو عندنا فيه؟ لدينا سي تساوي إي أ تساوي عدد العقدين. يعني ماذا؟ أن المعيار كيساوي المعيار والعمدة كيساوي العمدة. بعد ما نبغي المسافة يكفي غير ندخل المعيار. إذا المعيار ديال سي
راه كيساوي المعيار ديال إي في المعيار ديال أ. ودائما هذه عقلوا عليها. مثلا عطيتكم المعيار ديال بي راه هي هذا ديال المسافة أو بي. عطيتكم المعيار مثلا ديال سي راه هي المسافة أو سي. بحال هنا مثلا المعيار ديال سي هو ماذا؟ هي المسافة أو سي. علاش؟ غادي واحد السطر هنايا لأن عندي هنا سي ناقص صفر تساوي المعيار ديال إي في أ ناقص صفر. سي ناقص صفر هي المسافة أو سي تساوي المعيار ديال إي هي واحد. هنا أ ناقص صفر هي المسافة ماذا؟ هي المسافة أو أ. احنا درنا استنتاج. في نفس السؤال دائما يستنتج أن الزاوية أو أ أو سي توافق بي على 2 بترديد 2 بي. غنكتب أولا هذه الزاوية الموجهة على الشكل ديال لارغيمون. يعني الزاوية أو أ أو سي توافق ماذا؟ لارغيمون ديالي. دائما هذه عقلوا عليها في الزوايا الموجهه راه المتجهه باش كنسالي هي اللي كتكون عندي هي باش كنبدا في الوسط. يعني شكون هو اللاحق ديال المتجهه او سي؟ هي سي ناقص صفر. يعني ماذا؟ ها سي ناقص نكتب لكم اللاحق ديال او ا هي ماذا؟ هي ا ناقص صفر توافق لارغيمون ديال سي على أ بترديد 2 حسب السؤال السابق. لدينا ماذا؟ لدينا سي شحال كتساوي؟ سي تساوي إي أ. إذا سي على أ تساوي إي. يعني ماذا؟ يعني أن المتجهة الموجهة على الزاوية الموجهة أو أ أو سي توافق ماذا؟ لارغيمون ديال اش؟ سي على أ شحال كتساوي؟ راه هي إي. لارغيمون ديال إي بترديد 2 بي. ودائما عقلوا عليها راه لارغيمون ديال إي دائما يساوي بي على 2. يعني ماذا؟ أن أو أ أو سي يوافق بي على 2 بترديد 2. السؤال الموالي هو بين أن بي صورة أ بالإزاحة المتجهة أو سي. أحسن طريقة باش ما تخطئوش بالنسبة للإزاحة راسم مشكل. عندي مثلا هنا المتجهة أو سي وعندي هنا النقطة أ. بي صورة النقطة أ. يعني اش كندير؟ غنكمل متوازي أضلاع. يعني باش يكون هذا متوازي خصني ندير خصني نبين أن المتجهة أو سي تساوي ماذا؟ تساوي المتجهة أ بي. يعني يكفي أن نبين أن المتجهة أو سي تساوي المتجهة أ بي. تساوي المتجهتين باش يكونوا جوج متجهات متساويين خص يكون عندهم نفس اللاحق. لافيكس ديال المتجهة أ بي يساوي ماذا؟ راه كيساوي بي ناقص أ تساوي غنعوض بي بالقيمة ديالها بي نضرب فيها 3 ناقص 1 زائد جذر مربع 3 زائد 1 في إي ناقص جذر مربع 3 ناقص إي. إذا نشرت هذه غتمشي جذر مربع 3 مع ناقص جذر مربع 3. إذا نشرت هذه غتمشي لي إي مع ناقص إي. اش غيبقى لي؟ غتبقى لي لافيكس
ديال المتجهة AB شنو كيساوي؟ يساوي ناقص 1 زائد إي ضرب مربع 3. ها الأولى. ثم غنحسب دابا لافيكس ديال أو سي. لافيكس ديال المتجهة أو سي شنو كتساوي؟ راه كتساوي سي ناقص صفر. يعني لافيكس ديال المتجهة أو سي يساوي شحال كتساوي سي؟ هي ناقص 1 زائد إي جذر مربع 3. شنو كتلاحظوا هنايا؟ أن المتجهة AB مع المتجهة OC عندهم نفس اللحاق، ومنه المتجهة OC تساوي المتجهة AB. إذا بصورة A بالإزاحة ذات المتجهة المتجهة أو سي. السؤال الأخير يستنتج أن الرباعي أو أ بي سي مربع. حسب الأسئلة السابقة جمعت كاع النتائج وصلنا لها في الأسئلة السابقة. في الأسئلة السابقة بينا أن المسافة أو أ تساوي المسافة أو بي، بينا أن المسافة أو أن المتجهة أو سي تساوي المتجهة أ بي، وبينا أن الزاوية الموجهة أو أ أو سي كتساوي بي توافق بي ضرب إثنان بي. يعني هاد النتيجة بوحدها أو سي تساوي أ بي شنو كتعطيني؟ كتعطيني أن الرباعي متوازي أضلاع. إلا خديت هذه أو سي تساوي أ بي وخديت أو أ تساوي أو بي يعني ضلعين متتابعين متقيسين كتعطيني معيان. إلا خديت عاوتاني معيان وزدت ليه زاوية قائمة شنو كيعطيني؟ مربع. باش تفهموا غندير لكم هنا واحد، غندير هاد النتيجة جوج وهذه 3. مثلا إلا كانت النتيجة جوج بوحدها، النتيجة جوج شنو كتعطيني؟ كتعطيني الرباعي أو أ بي سي متوازي أضلاع. هذه وحدها. مسألة أخرى إلا جمعت جوج مع 3، إذا كانت عندي النتيجة جوج يعني المتجهة أو سي تساوي أ بي وعندي زاوية قائمة جوج زائد 3 كتعطيني الرباعي أو أ بي سي مستطيل. علاش؟ لأنها متوازي الأضلاع وعنده زاوية قائمة. مسألة أخرى إلا جمعت واحد وجوج، واحد زائد جوج كتعطيني ماذا؟ الرباعي أو أ بي سي معيان. علاش معيان؟ لأنه متوازي الأضلاع وعنده ضلعين متتابعين متقيسين. وإلا جمعت هادو الثلاثة واحد جوج وثلاثة شنو كيعطيني؟ أن الرباعي واحد زائد جوج زائد 3 كيعطيني ماذا؟ الرباعي أو أ بي سي مربع. عقلوا على هاد الكاملين، ربما غالبا غادي يبقى يسولوكم طبيعة الرباعي. إلا كانت عندكم هاد النتائج هادو كل وحدة راه كتعطي متوازي أضلاع ولا مستطيل ولا معيان ولا مربع. هادو كامل كيتسموا الرباعيات الخاصة. علاش؟ حيت كنكونوا حالة خاصة ديال متوازي